شو اخباركم؟ اهلين فيكم بفيديو جديد. قبل ما نبلش هالفيديو عرفتوا من العنوان عم بحكي. اول شيء دعوة لشعب ادلب، دعوة من الشعب للشعب وبعيدة عن كل السياسي، والله يفرج عليهم ويفرج على كل سوريا وداخل ربكم. اليوم ما راح احكي لا عندهم ولا على لهجتهم ولا كذا ولا عند هدول ولا عند هدول. اليوم راح اقول عنا لهجتنا ومدينتنا. واليوم راح نحكي عن محافظة إدلب. مثل ما انكم شايفين الصور وراي عن مدينة إدلب. اشو يا خاي من عز العز يا بلادي ومن نصر النصر، من إدلب نورك بينادي وبيغزي الفجر، ببنش سرمين وأريحة جبلك والجسر، قصة الأمجاد بتحكيها من أول سطر، قصة الأمجاد بتحكيها من أول سطر. إدلب الخضراء أكيد بتعرفوها، يعني أكيد بتعرفوها. إدلب الخضراء ما راح أحكي يعني ليش تسميت في إدلب، لأنه في كذا قصة، فإذا بدي أحكيهم هدول لحالهم بدهم فيديو ليش هيك تسميت في إدلب، فما راح شيل هالموضوع كله واطلع برا هالموضوع. هلا ليش تسميت في إدلب الخضراء؟ إدلب الخضراء لأنه فيها كتير شجر زيتون وكتير من الأشجار، يعني مو بس شرط زيتون، فيها كتير أشجار وخضار وهيك، فلهيك تسميت من إدلب الخضراء. هلا هي إلى أكثر من تسمية، بس أكثر اسم يعني دارج بين الشعب السوري هو إدلب الخضراء. مدينة إدلب أو شعب إدلب بسمونا الشعب السوري بالمدينة المنسية أو الشعب المنسي أو هيك شيء، بس بالعكس هاي تسمية لا قدمت ولا أخرت معنا، خلتنا نكون شعب إيد وحدة بمدينة وحدة إلها حدود حتى مع ريفها. كيف يعني؟ يعني الشعب الإدلبي ما بيطلع مثلا على الريف إلا إذا يشتري مثلا بوظة من مليس، ما بيطلع على الريف إلا إذا بيشتري مثلا لبن أو حليب من مدينة اسمها أبو ظهور. واذا بده يروح يتفرج على اثار وطبيعه حلوه وهيك مناظر يعني اثار قديمه فبيطلع على سلقين. واذا الشعب الادلبي بده يكزدر او يطلع كزدوره هيك مع العيله نهار الجمعه فبيطلع على دركوش وحوالي دركوش، لانه دركوش فيها نهر عاصي كبير يعني وللسباحه، والمناطق حوالين دركوش كلها مسابح حلوه وفخمه. واذا اشتهى على الكرز او الشعبيات فبيطلع على اريحه، على جبل 40 للكرز واريحه للشعبيات. طبعا في شعبيات في ادلب بس شعبيات أريحة بضلوا أطيب. طبعا من الريف كتير بيجوا عالم من الريف على مدينة إدلب مثل طلاب أو بيجوا ليشتروا أغراضهم من مدينة إدلب. الحلو في مدينة إدلب إنها صغيرة، يعني كل الشعب بيعرف بعضه. مثلا بتسأل حدا على بيت فلان بيقول لك بدلك عليه، بينما مثلا غير المدن الكبيرة مثل حلب مثلا احتمال ابن بستان القصر مثلا ما يعرف ابن مدينة الباب أو هيك شيء، أو ما هو رايح لمدينة الباب، بس ابن مدينة إدلب فات كل شيء في إدلب يعني. وهاي إنه حلاوتها إنه هي صغيرة. زرعوا فينا كمان صيد، للأسف لهلا الشعب السوري بياخد هالصيد هاد ويفكروا إنه على الأدالبي. يعني من السوري بشكل عام يشوف إدلبي أوه إدلبي يا يابا الله بيخاف فورا، ولسه إذا بتذكر قدامه شعبيات أكتر بيخاف أكتر وأكتر. هلا بنشوف السكتش وبنرجع لكم. يلا بدي أعرفك على صاحبي هون من إدلب، شرواكي بالخير ولا أطيب من هيك. يا ما الله إدلبي ما بدخل. قومي خجلتيني الله ينتقم منك. قومي وليه أفهمي ما بدخل تربيت أنا ما بدخل بعرض أختي ما بدخل. قومي هون ما بدخل. لك قومي يلا الزلمة قال لي مشان أعزمك على الشعبيات. قومي من هون يلا قومي ادخلي. الله يسوي وجهك الله يسوي وجهك يا شعبيات كمان. يا حويلة شبابك يا حويلة شبابك الله ينتقم منك يا أفهمي. بعرض أختي ما بدخلها. قومي الزلمة إلك فلان وشاف بطل وأمان. قومي. أمان يعني أمان على كفالتك؟ إيه أمان بلا كيف قتلك. أهلين وسهلين والله. أهلين وسهلين فيك في إدلب. فضلت علينا والله إنه هيك بنت تجي تقعد عنا هون تاكل شعبيات. ليش بتخاف منا لك خاي؟ ما تاخذني بس ما شاء الله صدكم سابقكم. سوينا شعبيات للضيف يا مرا. بلاها شعبيات الله يوفقك، بلاها شعبيات. فنجان قهوة بوقته. طبعا هالصيت هاد هو لمدينتين بسوريا محطوطين فيه، اللي هو مدينة إدلب ومدينة الباب.
بس كل الشعب السوري مثلا جاك الحموي بيقول لك الصيت لأدلب والفعل لحمة، جاك الشامي بيقول لك الصيت لأدلب والفعل لحمة، جاك الحلبي بيقول لك الصيت لأدلب والفعل لحمة، والى اخره. وكلهم هيك بيقولوا. يا اخي ما بدنا نحن لا الصيت ولا الفعل، ما بقى ليجينا لبناني وإنا الصيت لأدلب والفعل للبنان. ونشوف الفيديو. وينه هالوافر؟ هلا بيجي قطاع، هلا بيجي، ما بتاخر. مين انتو لك؟ بفكر حالي واقف قدام هيفاء وهبي. حلوة حلوة. من وين انت؟ من سوريا. اي عليك، بعرف من سوريا، مبين شكلك سوري. بس من وين من سوريا؟ من ادلب. انتو جماعة الاحم احم. ايش قصدك بالاحم احم لك؟ اكيد لك انت فاهم علي. بس عادي عادي. الصيت الكن والفعل إلنا نحن لبنانية. انت لبناني؟ لك ايه انا لبناني. هون اللي عملت شيء عنك واطي. يا حبيبي ما ضل ناقصني غير طنطات لبنان يجوا يحكوا هالحكي. طبعا مثل ما شفتوا الفيديوهات للأسف مو مبالغة، في كتير أشخاص هيك، وفي يعني الأغلبية هيك. كتير أشخاص بتفكر هالتفكير هاد. بس شو بدنا نساوي، يعني شي مكتب علينا. هلأ بنروح نحكي شوي عن اللهجات وشوي عن الشوارع، وخليكم معي. راح ابعتك على مناطق حلوه اول ما تروح على ادلب. يعني اول ما تروح اذا بدك تاكل بوظه او تاكل شاورما بتروح على حديقه اللحس. ما تفهمني غلط، هي هيك اسمها، يعني المشي حي الساعه اللي بيجي تحت الساعه. هي سموها حديقه اللحس. هلا هي بين مدينه ادلب طبعا. اذا اجى حدا من برا اكيد حي الساعه او المشي او هيك شيء. بس من كتر ما العالم بتاكل هنيك بوظه فهيك سموها، مع اصفى النيات يعني. لانه ما حد بيصفي نيته لهنيك طاول، فبتروح لهنيك. لهيك سموها. وهي يعني احلى منطقه، هي رمز مدينه ادلب طبعا. عندك المنطقه الحلوه الثانيه اللي هي السبع بحرات. السبع بحرات كمان يعني شيء. بكل محافظه بسوريا في السبع بحرات. هي بتيجي جنب من المحافظه. فهنيك كمان منطقه حلوه. القصور عندك، وعندك شارع 30. واذا بدك تروح مشان مشاكل وما مشاكل بتروح على الحاره الشماليه والناعوره. لانه بعرض اختي نهكي ويا ويلاه هيك بيحكوا هني. بيحكوا بالادلبه البحت. فهدول مناطق يعني هدول بعطيك رؤوس اقلام عليهم. لنفرض انه بدك شيء سوري، من يشوفك فورا يقول لك ادلبي. هلا هني اكثر 3 كلمات السوري بس شافك بيعرفك انه ادلبي، من كلمه اشو او خاي او علي الطلاق. هلا كلمه علي الطلاق اكثر ذكرى بيذكروها الشباب بين بعضهم. المتجوزين ما هو على طول بيذكروها، واذا ذكروها بيكونوا صادقين فيها. بس العزابيه من تذكر علي الطلاق قدام حدا فانت بدك هالشخص يصدقك. واذا كنت محكور هيك يعني وهالشخص اللي قدامك يعني ما عم بيصدقك او ما عم بياخذ حديثك بجدي، فبتنطر الثلاثه وغصبا عنه راح يصدقك. تقول هي الطلاق في الثلاثه. وبالنسبه للهجه اللهجه العاميه الادلبيه، فاكثر محافظه بتشبه لهجتنا هي لهجه الحماصني. هلا نحن لكل كلمه بنضيف الاي. هلا انا مالي شاطر في العربي، اوعد لكم كسره وضمي. المهم بنضيف اي، يعني اتركني، خدني، شربني، طعميني. يعني هيك بتطلع غير. هلا هي مثلا لهجي، نحن نقول لهجي بالياء. هلا هي بالتاء المربوطة لازم، بس نحن بنوظف الياء فبتصير لهجي. وهيك هيك شيء يعني. والكلمات الغريبة مثل ما قلت لكم انه دشني يعني اتركني. كويسة يعني حلوة. حوامي يعني البنت اللي بتدور كتير. هيك شغلات. بتحوم كتير، بتحب السواق وهيك. حبايب القلب لهون بكون خلصت هذا الفيديو. الحقيقة هذا الفيديو تعذبت فيه كتير. مسحوا الفيديوهات أكتر من مرة ورجعت عدت المونتاج وهيك وشغلة تانية. آسف على التأخير. طبعا الأشخاص اللي وصلوا لهون دخيل ربكم وصلتوا لنهاية الفيديو. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وإذا عجبكم بتمنى تشاركوه مع كل الأدالبي، أو إذا بتعرفوا عندك رفيق إدل بيعمل له كمان تاج. وشوفوا زبطوا أنتوا يعني بمعيدكم ودخيل ربكم. واخر شغله، من زمان ادلب وقت كان
نظام فيها. كان فيها كتير نازحين من حلب، من الشام، من مناطق كتير يعني، حتى من ريف إدلب نفسها كان في يجوا عالم ويقعدوا عنا، وكنا قاعدين يعني وكلاتنا أهلية، وما كنا بنعرف إنه والله هذا حلبي هذا إدلبي، لا كنا كلاتنا ايد وحدة. وهلأ نفس الشيء عم يتكرر هذا الوضع هلأ بالمناطق المحررة، عم يتكرر نفس الوضع. فكمان في هلأ صار من غوطة والسبداني كمان قاعدين وكلهم مثل أخوة، بس بدنا إنه دعاء من قلبكم للشعب اللي جوا، إن كان إدلبي ولا شامي ولا أي حدا، أي شخص جوا. الله يحميهم ويكون معهم ويفرجها على الجميع ويفرجها على سوريا كلها. ودخيل ربكم، الله يسعدكم يا رب، وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. تحياتي للجميع. من ادلب الشمس استحت من